السلام عليكم ورحمة الله، بونجور تو الموند. alors الدرس ديالنا ديال اليوم على la négation، c'est-à-dire comment former des phrases négatives à partir d'une phrase affirmative. قبل ما نبدأ في الدرس ديالنا أشير إلى أن الدرس من إعداد الأستاذة ذهبية البخرسي، وأنا كالعادة قمت بالتعليق فقط. نبدأ على بركة الله. alors قبل ما نبداو في الدرس ديالنا، باش نفهموا لا نيغاسيون مزيان، خصنا نعرفوا بعض المفاهيم. كاين واحد ثلاثه مفاهيم ضروري ما نفهموها باش نعرفوا نصايبوا دي فراز نيجاتيف. لا نوسيون الاولى اللي خصنا نعرفوها وهو لي تيب دو فراز. لي تيب دو فراز بزاف الناس اللي كيخلطوا فيهم، ولا بزاف ديال لي زيتيديون اللي كيخلطوا فهم. alors les types de phrases qui n'ont أربعة les phrases راه ديجا شفناهم، غير غادي نعاودو نديرو ان بتي رابيل باش نفهمو مزيان لا نيغاسيون. alors عندنا ce qu'on appelle la phrase déclarative، وعندنا ce qu'on appelle la phrase interrogative، وعندنا ce qu'on appelle la phrase déclarative وهي الجملة التقريرية، la phrase interrogative وهي الجملة اللي كتمكننا باش نطرحو السؤال، جملة الاستفهام ولا جملة استفهامية. عندنا ثالث تيب la phrase impérative وهي الجملة الأمرية أو الإلزامية والتي من خلالها كنعطيو أمر. وعندنا الجملة la phrase exclamative وهي الجملة التعجبية. إذا عندنا أربعة لي تيب ديال لي فراز، هادو نحفظهم باغ كوغ عن ظهر قلب. دونك هنا باش عندنا هاد الأربعة لي تيب ديال لي فراز، هاد لي كاتر تيب دو فراز، شاك تيب راه إل بو سوبيغ إين ترانسفورماسيون نيجاتيف إي دوفينيغ إين فراز نيجاتيف ويرجع لنا جملة نافية. يعني اي نوع من هاد الربعه ديال لي فراز، بغا يكون اون فراز ديكلاراتيف ولا اون فراز انتيروغاتيف ولا امبيراتيف ولا اكسكلاماتيف، اي واحد فيهم ممكن يرجع لنا جمله نافيه اون فراز نيجاتيف. وبالتالي من كنمشيو نهضروا على فراز نيجاتيف ولا ماشي نيجاتيف، هنا كنوليو نهضروا على لي فورم دو فراز. دونك هنا كنوليو نهضروا كنقولوا بلي كاين جوج الانواع ديال لي فورم دو فراز. دابا شنو لي تيب دو فراز؟ هنا كاين اربعه لي فورم دو فراز، كاينين غير جوج. دونك كاين لا فورم affirmative ou a la forme négative. La forme affirmative هي اللي كتقول لنا oui. La forme négative هي اللي كتقول لنا non. يعني شي حاجة ضد ديال الجملة الأولى. ناخذ ان اكزومبل بالنسبة لا فورم affirmative. غادي نقول par exemple، ناخذ ان اكزومبل تري سامبل. Je mange une pomme. أكل تفاح. Je mange une pomme. هنا غادي ناخذ plutôt je vais créer غادي نصايب اون فورم ولا اون فراز نيجاتيف ا بارتيغ من الجمله، ابتداء انطلاقا من الجمله اللي عندي سابقا اللي هي جو مونج اون بوم. دونك تو سامبلومون غادي ترجع ليا جو نو مونج با اون بوم، جو نو مونج با اون بوم. دونك انا شنو استعملت؟ استعملت نو با ودرت لو فيرب بيناتهم ما بين نو اي با. داكوغ تري بيان. الوغ هاد نو اي با وأدوات أخرى مماثلة كنسميوهم لي موايان دو نيغاسيون، كيتسماو لي موايان دو نيغاسيون. لي موايان دو نيغاسيون هاد لي موايان كما قلنا في الأول ممكن نطبقوهم على أي نوع من دوك الأربع أنواع ديال الجملة شفنا في الأول. داكوغ، بغات تكون جملة ديكلاراتيف ولا إكسكلاماتيف ولا إمبيراتيف ولا انتيروغاتيف، كما بغات تكون هاد لي موين دو نيغاسيون اللي غنوريكم كينطبقوا عليهم بربعه. يعني فين ما بغينا كان نابليكيو لا نيغاسيون. الوغ عندنا نو با ديجا شفناها غير في هاد ليكزومبل اللي داز. عندنا نو بلو، نو جامي، نو ريان، نو بيرسون، نو كيلكو شوز، ني كيلكو شوز، ني كيلكو شوز. الوغ لي موين دو نيغاسيون utilisés pour opérer cette opération sont les mêmes dans les quatre types de phrases. يعني هاد لي موان دو نيغاسيون كيما قلت لكم كنطبقهم على دوك الاربعه ديال الجمل. كيما بغيتو تكون الجمله ممكن نخلقو من اي جمله، ممكن نخلقو اون فراز نيجاتيف. الوغ دابا غادي نمشيو باش نفهمو هاد لا فراز نيجاتيف مزيان وبشكل ستادير بلو ديتاي. الوغ لا فراز نيجاتيف دائما كيما قلنا جو مونج اون بوم، je ne mange pas une pomme. Donc, il y a dans le dialogue,
تعطيني لو كونتخيغ ديال شي فكره. قلت جو مونج اون بوم فكره، جو نو مونج با اون بوم، يعني نييت انا ديك الفكره، عطيت لو كونتخيغ ديالها. دونك لا فراز نيجاتيف سير غادير لو كونتخيغ، كتفيدني باش نقول الكونتخيغ ديال شي جمله كانت عندي سابقا. عفوا، الوغ il sert à dire le contraire d'une part et d'autre part le plus souvent غالبا ملي كنبغيو نديرو جمله نيجاتيف اون فراز نيجاتيف قلنا كنزيدو ادوات لا نيجاسيون لي مويان دو نيجاسيون باش في التالي كنصاوبو اون فراز نيجاتيف. تري بيان، الوغ هنا غادي ندير واحد بتي شيما كيفاش كان باش نبسطو المساله. الوغ كتكون عندي واحد لا فراز كتكون على فورم افيرماتيف كما كنشوف هنايا قدامي، داكوغ. شنو هو الطرق اللي غادي ندير، شنو هي الاليه اللي غادي نستعمل باش تولي عندي اون فراز على فورم نيجاتيف؟ الوغ هنا شنو غادي ندير، تو سامبلومون غادي نستعمل سكون نابيل دي زادفيرب دو نيجاسيون. هما دوك اللي شفنا، دوك لي موان كنسميهم او بيان لي موان دو نيجاسيون ولا لي زادفيرب دو نيجاسيون، حيت لي موان دو نيجاسيون يقدروا يكونوا دي زادفيرب، يقدروا يكونوا دي زادجيكتيف انتيروغاتيف، دي برونو انديفي، داكوغ. على كل حال غادي نسميهم غير دي زوتي ولا دي موان دو نيجاسيون. فوالا، دونك كيفاش غادي ندير باش غادي نصاوبو؟ كنمشيو ناخذ لا فورم افيرماتيف لي باغ اكزومبل جو فو ريفيزي مي لوسون، كنزيد معاهم يا اما ان موان دو نيغاسيون، يا اما لو با ولا لو جامي ولا لو بلو انسي دو سويت. كل وحده عندها استعمال ديالها، غادي نشوفوهم من بعد. غير ركزوا معايا الله يخليكم، باش كنصايبو في التالي اون فراز اللي هي نيجاتيف واللي هي جو نو فو با ريفيزي مي لوسون. دونك جو نو فو با ريفيزي مي لوسون هي فكره مضاده جو فو ريفيزي مي لوسون. جو فو ريفيزي مي لوسون راها على فورم كيما كنشوفو هنا افيرماتيف. جو نو فو با ريفيزي مي لوسون راها على فورم نيجاتيف. دابا غادي ندرسو واحد المجموعه ديال لي زيكزامبل، داكوغ، باش نفهمو مزيان. ايتوديو ensemble les exemples suivants. Exemple numéro 1. Il faut traverser la route lorsque le signal piéton est vert. يعني يجب أن نعبر الطريق عندما يكون تكون إشارة المرور خضراء. Il faut traverser la route, d'accord, lorsque le signal piéton est vert. Alors هذه الجملة غادي نخرجوا منها جملة نافية اللي هي une phrase négative. D'accord, donc غادي نديرو la transformation forme négative. اش غادي تعطيني؟ Il ne faut pas traverser la route lorsque le signal piéton est rouge. Il ne faut pas traverser la route lorsque le signal piéton est rouge. كيما كنشوف هنايا le verbe دائما فين كيجي ما بين دوك لي moyens de négation، ما بين ديك ne ou pas. Donc, il est placé au milieu des moyens de négation. Nous un exemple encore plus simple. Exemple 2. J'aime le football. Tout simplement, on va la phrase, la forme négative. D'accord? Je n'aime pas le football. Donc, il a la tournée jusqu'à présent. Il n'y a rien pas. D'accord? Il y a toujours le verbe placé fin. ما بين نو اللي هي ان ابوستروف هنايا ما بقاتش، هادو غادي نعرفوا علاش. اي با الوغ هاد الان ابوستروف علاش ما بقاتش نو ورجعت ان ابوستروف؟ بعدا غير باش نتفاهموا خصني جوج حوايج خصني نقيدهم واخا في ورقه ولا في الراس ديالي، المهم خصني نحفظهم حتى هما عن ظهري قلب. الحاجه الاولى اللي خصني نعقل عليها بانه كنصوب لا فراز نيجاتيف، ها هي لا فورمول ديالها قدامي، كناخذ لو سوجي كنزيد معاه نو، من مور نو كنحط لو فيرب، من مور لو فيرب كنحط با. دونك دائما لو فيرب اللي بلاسي او ميليو ديال نو اي با، جاي في الوسط. سافي لو سوجي يقدر يكون برونو بيرسونيل، جو تو ايل ال نو اي انسي دو سويت، يقدر يكون احمد، يقدر يكون علي، يقدر يكون رشيد، يقدر تكون نوتخ فامي، يقدر يكون لو مومبر دو نوتخ ايكيب اي انسي دو سويت. لو سوجي يقدر يكون كلك شوز كوم سا. Alors, je retiens le numéro 2. Des fois, quand le sujet Z est un apostrophe ou machine, علاش وقتاش كندير بعدا؟ وقتاش انا كندير هاد الان ابوستروف وماشينو؟ الوقت اللي كيكون لو فيرب اللي جاي من مور نو كيبدا
داكور كيكون الحرف الاول ديالو كيكون اون فويال. شنو هما لي فويال؟ ا او اي او يو، ودي فوا تكون اش مثلا ابيتي ولا ايزيتي. داكور، دونك مي كيكون الحرف الاول اون فويال ما يمكنليش ندير نو ومن موراها فعل كيبدا باون فويال. مثلا ندير هاد الافعال اللي كيبداو بلي فويال، غير جوست كيلكوز اكزومبل. Le verbe aimer, oublier, avancer, écouter, aider, étudier, habiter, organiser, inviter, hésiter. Hésiter, ça veut dire qu'il est. Les autres, je crois, comme Hafino. Donc, à la même question, par exemple, je n'aime pas. Ah, plutôt, je ne aime pas. Donc, en gros, je n'aime pas. Je n'oublie pas. J'avance, ou bien je n'avance pas, et ainsi de suite. Donc, quelques exemples, je vais vous dire. Alors, je n'aime pas les films américains. Donc, on a dit le verbe aimer. Je n'aime pas les films américains. Donc, là, je ne peux pas dire je ne aime pas. Mais j'ai, donc ça ne se dit pas en français. D'accord? Alors, en deux autres, l'exemple suivant. Je n'invite pas Rachid à mon anniversaire. Je n'invite pas Rachid à mon anniversaire. Donc, on a dit le verbe inviter, ça veut dire un harchi wahed. Je ne invite pas. Donc, quand on a dit que nous, quand on a dit que apostrophe, quand tu l'as dit n apostrophe. Bien maintenant, l'an adawa Rachid, il a aid, mais il a dit exemple 3. Rachid n'habite pas à Rabat. Alors, là, on dit habiter, mais bien, je vais envoyer le média une console, il y a H. D'accord? Mais il y a un peu de temps, il y a un peu de une voyelle, on dit que H, c'est pas ma kainash, où je vais considérer une femme qui est le verbe habiter qui est d'ab A. Donc, il y a un peu le N avec l'apostrophe, dit que je serai pas d'yala. Donc, Rachid n'habite pas à Rabat. Bien, Rachid, ma qu'est-ce qu'on fait un rebat. D'abord, redine de zone la partie 2, je chauffe d'autres moyens de négation. Je chauffe d'abord le pas, ou la n apostrophe pas. Je chauffe d'abord, inch'Allah. De zone la deuxième partie, redine le combat.